Salut les filles, j'espère que vous allez bien, j'espère que le confinement ديالكم days au top. قولوا الحمد لله. Le sujet ديالنا ديال هذا النهار غادي ندويو على comment calculer ses calories, métabolisme basal ديالك, déficit calorique قلنا هو الا بغيتي تنقص لو بوا في لا بيرد دو بوا. déficit calorique كي كنديرو نحسبو في السوربلوس كالوريك بريز دو بوا كي كنديرو نحسبو. الفيديو اللي دازت كنا دوينا على كيفاش نقص من الوزن ديالي، غير نقص، ماشي سيش ولا زعما ماشي نغاردي لو موسكل ونقص الشحمه. دونك كانت بوغ لي جون لي باغيين غير ينقصوا في لو بوا، ما كيهمهمش واش شحمه ولا عضله. اليوم غادي ندويو مع الناس اللي باغيين يركزوا مزيان على لوبجيكتيف ديالهم، باغيين يوصلوا لواحد الشيب اللي هي خطيره، وتبعوا معنا دابا. دونك الناس الزوينين، اول حاجه خاصكم تعرفوها اللي في جون هي لي ماكرونوتريمون، لي بروتيين، لي ليبيد اي لي غلوسيد، شحال فيهم من كالوري. دونك قلنا لي ليبيد سون كالوريك على لي بروتيين. كتلقاو فوقاش دوزو Ta gueule, tu es moche, il fait pas beau. لي بروتيين 1 غرام ديال البروتيين كيعطينا 4 ديال لي كالوري، 1 غرام ديال لي غلوسيد كيعطينا 4 ديال لي كالوري، و 1 غرام ديال لي ليبيد كيعطينا 9 ديال لي كالوري. 1 غرام ديال البروتيين ça veut pas dire 1 غرام ديال لا داند، 1 غرام ديال البروتيين بوحدو، بروتيين الماكرونوتريمون. جون سيل فو بلا الا كنتو باغيين تعرفوا هادشي مزيان، خذوا ورقه وستيلو وقيدوا معايا هادشي. اول حاجه خاصني نعرف هي كيفاش نقسم لي ماكرونوتريمون ديالي. لي في جون شنو خاصني نعرف؟ اول حاجه خاصني نعرف هي نحسب لي كالوري ديالي. اون فوا نحسبهم ندوز لي ماكرونوتريمون ديالي. كيفاش ندير نقسمهم؟ واحد الحاجه مهمه هي لي بروتيين. اون فوا نقسم لي كالوري ديالنا كنشوف لو بوا ديالي، مثلا انا فيها 60 كيلو، دونك غادي ناخذ 1 كيلو ونص، واحد 1 غرام ونص ولا 2 غرام حتى 2 غرام ديال بروتيين بار كيلو. مثلا انا باغ اكزومبل عندي 60 كيلو مثلا، كنضربها في جوج، 120 غرام ديال البروتين. كنشوف لي بروتين ديالي كنقسم، ناخذ في النهار 120 غرام ديال البروتين. اتونسيون لي في جون، ما كنقولش 120 غرام ديال لا داند ولا 120 غرام ديال لا واي ولا 120 غرام ديال الحوت، كنقول 120 غرام ديال لي بروتين. Mais oui, c'est clair. ابخي بور لي ليبيد كناخذ واحد 20% من داك لي كالوري ديالي. كنشوفوا لي بروتين هما الاولى، داك لي كالوري ديالي كنحيد منهم 20%، 20% كنعطيها لي غلوسيد، الكربوهيدرات، النشويات. فوالا اي لو ريست داكشي اللي كيبقى لي كنعطيه لي غلوسيد، كنخليه لي غلوسيد. كنت في بريز دو ماس كنخلي لي غلوسيد طالعين، كنت في اون ساج كنبقى نقسم لي غلوسيد بريسيبيتامون شويه بشويه، كانوا باقي نشايط لي دي كالوري اللي محتاجه لهم كنعطيهم لي بروتين مثلا. هذه الا كنت في ساج، يعني خلاصه القول بحال اللي كنكون عطيت من لي كالوري ديالي كنكون عطيت واحد 55% لي بروتين، واحد 20 واحد 30% لي غلوسيد، واحد 15% لي ليبيد. فوالا دونك كنتمنى نكونوا دابا عرفنا شنو خاصني ندير. كنشوف لي كالوري ديالي كنحسبهم، اللي غادي نعطيكم دابا لوبيراسيون بور لي في اي بور لي غارسون. ابري كنشوف لي ماكرونوتريمون ديالي. اي فوالا دونك بور لوبيراسيون تبعوا معايا، خذوا ورقه ستيلو، حتى انا غادي ناخذ ورقه وستيلو باش ما نتلفوش كاملين، وغادي نقيلو. فوالا لي في جون، دونك انا غادي نقولها لكم اورالمون باش تدخلوها لراسكم. ابري غادي نكتبها لكم في لا بوات دو ديسكريبسيون، غادي نكتبها لكم حتى سور ليكرون بهكا في لا فيديو كوم سا تكونوا عارفين. المهم ركزوا معايا. اول حاجه كندير بور لي في، جو مادريس او في دابا هاد الساعه. لي في كان 655.1 زائد 9.56 في لو بوا ديالك اون كيلو، بلس 1.85 في لا طاي ديالك اون سنتيمتر، موان 4.67 4.67 في لاج ديالك، كيعطينا لو طو دو ميتابوليزم دو باز اللي حاجتو لو كور ديالك به. داكوغ سينو راه كاينه واحد لابليكاسيون نسيت ما قلتها لكمش، كان خاصني ندير لكم بها، هي ماي فيتنس بول، ولا كاينين بزاف ديال لي زابليكاسيون، بزاف ديال لي كالكولاتور بزاف ديال لي كالكولاتريس سور جوجل، تقدروا تلقاو فيهم كيديروا تحسبوا بلا ما تحمقوا راسكم. دونك دابا ندوزو لوبيراسيون ديال الدراري. بور لي غارسون كندير 66.5
زائد 13.75 في لو بوا ديالك فيك 75 كيلو غضرب في 75 كيلو زائد 5 في لاطاي ديالك اون سنتيمتر ديما ناقص 6.77 في لاج ديالك. فوالا دونك داكشي اللي خرج لي كنضربو في لاكتيفيتي ديالي في لا سيمين. الا كنت كنتريني ما كنترينيش كاع ولا كنتريني غير نهار في السيمانه كنضرب داكشي اللي خرج لي في 1.2. عقلو. لا دوزيام كنت كنتريني 2 فوا ا 3 فوا بار سيمين كنضرب داكشي اللي خرج لي في 1.375. مركزين. كنت كنتريني من 4 حتى ل 5 المرات في السيمانه كنضرب داكشي اللي خرج لي في 1.55. كنت كنتريني من 6 حتى 7 ديال المرات في السيمانه كنضرب داكشي في 1.725. اما الا كنت كنتريني 2 فوا بار جور مثلا كنت كنتريني في الصباح وفي العشيه كنضرب داكشي اللي خرج لي في 1.9. جيسبر تكونوا ركزتوا معايا. انا هادشي غادي نكتبو لكم هنايا جوست اكوتي في هاد لابارتي هنا مثلا كحس بحال هكا باش يبانو. فوالا سينو غادي نكتبها لكم حتى في لا بواط دو ديسكريبسيون. جيسبر تكونوا فهمتوا. جو مادريس ديما او جون اللي باغيين يوصلوا لوبجيكتيف ديالهم اللي عندهم الاراده وعندهم القوه ولا فورس وكاع داكشي وقادين يوصلوا. الي بيزو تقدروا توصلوا. فوالا لي فيتشر دونك كانت هذه هي الفيديو ديالنا ديال هذا النهار. عرفنا كيفاش نديرو نحسبوا لي كالوري ديالنا لي ماكرونيوتريمون ديالنا كيفاش نديرو نقسموهم على داكشي ديالنا. فوالا دابا غادي نخليكم مع واحد لي زيكزارسيس دو سكوات. البنات بزاف كتصيفطوا لي بلي باغيين لي زيكزارسيس دو سكوات كيفاش ديروا تخدموا سكوات في الدار. انا غادي نخليكم دابا مع دي زيكزارسيس ديال لو با دو كور لو ممبر انفيريور و جيسبر تجربوا. ما تنساوش تابوناو الا كنتم مازال ماشي ابوني. بارطاجيو مع صحابكم مع الناس اللي باغيين يترينيو ويربيو فورما مع الناس اللي انتريسي بهادشي اللي كنقول. سينو لا بروشين فيديو ان شاء الله جو في مادريسي او في عاوتاني غادي نهضروا على لو سيندروم دي زوفير بوليكيستيك. بزاف انستغرام قالوا لي هضري لنا عليها ديك لحقاش ديما مصدعاهم في لي ستوري على لو سيندروم دي زوفير بوليكيستيك وعلى الانترميديان فاستين والكيتو دايت وداكشي اللايف ستايل الجديد ديالي. دونك غادي ندوي على داكشي كامل ان شاء الله في لي بروشين فيديو. ستاي تيوند. وما تنساوش تابوناو حتى في انستغرام ديالي غادي نخليه لكم حتى هو لتحت ولا جوست اكوتي ولا في لافان ديال لا فيديو. بيزو.